يا هلا ويا مرحبا. أدري بطيت عليكم وايد، ولكن لما أجيب معاي اللي يسمونه الغنايم. عندي هالزبيدية هذي، طبعا شفتوا الصور مالت نهاية الطبخة، بسويها لكم مثل ما شفتوا. الحين أول شي طبعا أسهل سمكة في الدنيا تنظفها هي الزبيدية. شذب أطرافها، زعانفها وذيلها. بعدين يمكن صعبة على بعض الناس، لكن تلقاها شوية سهلة إذا تدربت عليها. سكينة تكون مناسبة على الحجم، شفتوا أنا بدلتها، ونشق على الخيط اللي تشوفونه موجود في السمكة هو نفسه، في خيط أو خط نسميه، وندش ونحاذي العظم وإحنا نقص. راح تلقى بطنها مفتوح قدامك، شيل اللي داخل، واللي يخافون من الزفرة ويقول لك حطيت لها كذي وحطيت لها كذي وطيرت الزفرة. أنا ما عندي زفرة، أنا عندي سمكة فريش وتنظيف زين، ونحافظ عليها في بيئة باردة إلى أن يجي موعد الطبخ، ينتهي الموضوع وسمكة طيبة، ما نطير زفرتها، هي ما فيها زفرة. هذه البيئة الباردة، دام إنك قصيتها وخلاص بس تعرضت حق جو المطبخ، لازم تخليها عند يسمونه بيئة باردة. الزيت أنا أشوف ناس وايد تقلي بزيت شوية غزير، لازم الزيت يكون ضحل نفس كذي، يعني يدوب يحوش أطرافها بس ما يصعد للزعنفة. والسبب إنه ما أحتاج زيادة زيت، أنا راح أحتاج هالزيت هذا كله بطبق فيه حتى العيش مالي والحشو بعد. وهذه الزبيدية يعني نص قلية على هالوجه، بعدين وديناها على الوجه الثاني، نرجع على هالوجه نكمل عليه تحميرة. طبعا الشيل والحط بحذر. شوف هاللون هذا الطيب، هذا اللون اللي نبيه. والحين بعد نشوف تكنيك بعد شوية حلو، إنه في أطراف بالزبيدية اللي هالصوب وهالصوب، صوب اليمين واليسار، نعرضها للزيت، لأن هذه المنطقة ما يحوشها زيت، قلنا لكم الزيت يكون ضحل. وهم في تكنيك ثاني، إنه أيوه هالأسلوب هذا، هم الأطراف صوب قصة الظهر نخليها تصير كريسبي أو تتقرمش. الحين الزبيدية إذا استوت مولية، طبعا احنا ما حطينا فيها بهار مولية، ديروا بالكم، بس ملح، فقط ملح. خلصت الزبيدية الحين تنقلي، تكمل قلي، وبنرفعها. والزيت بنستخدم، يعني هذا إذا قطيناه الزيت يعني ظلمنا الطبخة من الآخر، ظلمناها، لأن طعم الزبيدية صار فيه الزيت. بنكمل طبختنا بهالزيت، وبنشوف شلون نسوي المطبق الجميل، مستخدمين كل النكهات اللي تطلع معانا بهالأسلوب. هذه الزبيدية تقريبا استوت، وبنرفعها الحين. أول شيء نقلبها على الوجه الثاني عشان يصير سهل رفعتها. وهوبا، نسيت أقول لكم، ما يمنع نعطيها شوية زيت قلي من الداخل في بطنها، طبعا راح يطيح الزيت هذا، بس لمجرد نتأكد ان القشرة اللي بعد العظم حاشها زيت وانطبخت. تنطبخ بسرعة هي طبعا، بس في بعض السمكة الزبيدية إذا صارت عريضة جدا هني صعب يوصلها، نفس الهامور والبالول وكذي. فهني خلصنا، استوت الزبيدية وعطيناها زيت من كل الجوانب، ننزلها بصحن ونتركها على جنب. هذا الزيت وخرناه، جبنا الجدر، ونفس الزيت راح ناخذ منه كمية نفرقع فيه البصل ويا الخضرة مالتنا والبهارات. هذا ورق غار، هيل بالعدد، لا نكثر، حبتين مسمار، لا تكثرون، مسمار قاسي، حبتين فلفل مجفف، و10 12 حبات فلفل أسود ما يمنع، ولومية سودة معطينها كذي فضخة، أو مثلا قاضينها. كركم هو الوحيد اللي ينزل بودرة، ونستمر عليها ونعطي البصل وقته، ماكو فوقه، لا، نعطي البصل وقته. وجماعة تطير زفرة، يليت لو يتعظون من هالفيديو.
هذه سمنة حطيت تقريبا قفشة وربع من الصغار. يعني عاد أتنشق أنا أتنشق علشان أتأكد إن الريحة اللي أنا أنتظرها طلعت لي. طبعا هي ما طلعت كلها، ولكن هالمرحلة تكفي. وهذا شبنت قليل جدا، أكثر منه شوي كزبرة، وأقل منهم اثنينهم نعناع. هذا اختياري جدا حق اللي يحب، أما أنا يعني أحبه وأقدر أستغني عنه في الحالتين. الموضوع طيب. وبس الحين بس البصل يذبل وياخذ ريحة الأمور، ننزل عليه نص كمية الثوم هذه أو حتى 3/4، لأن الكمية الباجية بننزلها بعدين فوق الحشو. نحرك، راح نحرك وناخذ راحتنا ونعطيه وقته، وبدون ما نستعجل راح تطلع الطبخة طيبة. هذه ملحتنا، وطبعا أكيد راح أزيد عليها لأن ما تكفي الدبر صغيرة. مسوي تقريبا 3/4 الكيلو من العيش. حركنا مثل ما انتم شايفين، راح ننتظر عليه شوية. هذا الوقت انتظرنا، عدى الوقت ونزلنا عليه العيش كذي حار، لأن بنجيب ماي حار وبنسقيه. أنا قاعد أعصر البادية هذه اللي فيها العيش، ما أبي أطيح ولا حبة عيش. نثرناه كذي. الحين عاد بيصير عندكم حالة تحول، ما تشوفون عيش أبيض، بعدين مع الماي كل النكهات تصعد فوق كلها. هذا الماي حار، ونسقيه بالمقدار اللي يكفي العيش. طبعا نقول 4 أصبع، كل جدر حسب اتساعه، طويل عريض. بس العيش هو تقديره عند اللي بيطبخ لازم يكون متمكن منه. هذه المكونات كلها صارت داخل. بسكر العيش. الحين بوديه مقلة على شولة ثانية، ونجيب المقلة اللي بنسوي فيها الحشو. الحشو مثل ما انتم عارفين دائما اشرح انا. هني في شوية بصل وشوية ضاع مع القص السريع، فقصيته مرة ثانية. الحشو نخليه على نار بدون زيت بدون اي شيء، مدة شي تقريبا 3-4 دقائق. بعدين نسقي ماي. كل الكرملة اللي صارت او التحسحس اللي صار في المقلة كل هذا بيطلع معانا، وترجع المقلة نظيفة كذي. هذه رشة واحدة بس أنا استعملت. في بعض الناس يستخدمون أكثر من رشة لأن يستعيلون. هو لا تستعيل وهو يعطيك نفس النتيجة. الحين البهارات: فلفل أسود، كمون، لومي أسود، كركم، وكزبرة. هذول ال5 حفظوهم. وايد ينزل في الأكل الكويتي هالتركيبة وايد. وهذا هو الحين صار زين، فراح نسقيه من شنو؟ زيت القلي مال السمكة. احنا نبي نكهة السمكة، ليش نستبعده؟ هذا هو كذي قليل بس، المهم ترطيبه عشان البهارات تنحمس وتطلع ريحتها. ونحرك. الحين شنو باقي لنا؟ باقي الخضرة. بعد شوي ننزل الخضرة نفس النسب. شبنت شوية، الكزبرة أكثر، النعناع أقل شيء فيهم. هذا ثومنا اللي قلنا عنه بنحطه بالحشو. الثوم لازم ينحمس شوية مو وايد، ونحرك الثوم ونحمس ونوزعه زين. ونحصل لك بعد طقة. أيوة طقة. نطق الثوم لما نوزعه تماما ونكون شغلنا متوزع. الحين يا دور الخضرة شبنت مثل ما قلت لكم قليل، كزبرة أكثر، ونعناع أقل بشوي منهم كلهم. ونحرك ويصير عندنا الحشو متجانس الحين. وإذا تذكرون الزبيدية احنا ما تبلناها بشيء، بس ملح، فقط ملح. راح يدش هذا جزء من هالحشو هذا في بطنها. هذا وش سوى معناه، واشتغلوا البلابل يبردون. الحين هذه الزبيدية نعطيها شوية من
طبعا فكرة أفضل من إنك تخيط وتحشي وتخيط. هذه خلاص أنت مطبوخة، ما راح تحركها وايد ولا تقلبها، تشعسها بالحشو كذي وخلاص، يعني ماخذة حاصلها. بس كذي احنا نسكرها ونرفعها ونوديها للجدر. راح يكون فيها جزء بسيط جدا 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 مو مستوي، بالحرارة اللي الحين راح تصير بالجدر تكمل تستوي، بالذات إذا كانت الزبيدية عودة، هني تكمل تستوي وتعطيك الحيمة طيبة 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 وايد طيبة، تكون ترفة. وهذه يعني الحركة تخدم صراحة، تخدم الموضوع. نغطي عليها الحين ونتركها. المهم الحين أنا صار عندي مشكلة. المشكلة أن الزبيدية هذه استوت الساعة 9 وأنا الساعة 9 ما أقدر أكل. فقمت قلبت في تليفوني، ولا واحدة من متابعيني شارية شغلة أنا ناصح فيها. فإيش سويت؟ رديت عليها قلت لها تعشيتي؟ قالت لا. قلت لها ياتك زبيدية طيبة وسلامتكم.